ماما. ومع الاسف غادي غادرنا واحد منكم. صراحة انا والشيف زكية المهمة ديالنا كانت صعيبة، انه المستويات كانوا متقاربة، ولكن لابد من الفائز ولابد من un cuisinier ولا une cuisinière اللي غادي يغادرونا. تعبت منها ماشي على الرجل طالع كبيرة كبيرة الفخط والمروة من تحت طالع. هو تمش خارج وصلت هنا، تمش خارج كنشوف باقي كيزعم الشيف داخل داخل، لا جا ولكن عاكز داير عاكز دخل. محمد. تما جاي عندي. انا ما بقيتش جاي عندي واحد. حاسس براسي. جاي عندي صاحبي، جاي عندي قطع لي راسي. غنعلق لك هاد الشارة، هي الشارة الاولى شاف اكاديمي، الشارة محمد. قطع من هي هنا. الشارة هذا طار. ديال طار من الفوق، من هنا طار فوق. هذا هو الشرب، ما تاكلش بيديا راسي كان يحيد صافي، راسي كان جاي صافي، جاي عندي راسي يحيد لي راسي ولا نتاكل ما تاكلش بيديا. شنو السبب اللي خلاهم يهاجموك؟ اش انا ولد خالهم، فهمتيني؟ انا جاي صحابهم، انا تمجد جاي عندكم عندكم من النية ديالي صافي. تمي جاي قال لي شتي جاي هو يعطيني شرا معاه شرا ليا، طاكيش بيديا بحال هكا، قطع لي هاد الصباع، هذا هو الوسطاني تقطع من تحت كامل، وهذا ها هو طار من الظفار ديالو، وهذا هو طارت له الشحم من هنا. هاي في واحد الضريبة هنايا راه ما راه ماني معوج، جا واحد الضربة هنا صغيرة، هاي راسي كنعيط يروا ليه. صافي هادشي اللي كان، عميت صافي، عيني طفاو، مبقاش عاقل عليه والو، حتى شي ما طاحش عليه صافي. انا هو مسكين عادي دينا، انا دابا باقي مصدوم، دابا باقي كتشوفو مسكين باقي مصدوم، كله ضرب، كل شحال الدماء ديالي كله ضرب، كله ضرب. انا دابا ملي كنبغي نعس كنشوفو بعيني، راه من تضرب ما نعس دابا، من تضرب الصباح كنفيق بكري كنبغي نعس صافي كيجي لي قدام عيني. الصباح كنوض بكري كنفيق كنضرب من البارح بكري كنكتشف عادي مسكين كان دريويش عادي، ما عادي ما كيهضر ما كيتكلم، وحنين ظريف كلشي مالي وليداتو، خدام على وليداتو، عزيز عليه مو مي خالدة، ظريف دريوي عادي الحنين كلشي كيبغي. لا والو، لا ما عندو معاهم والو عادي، ما عندو معاهم والو عادي دريويش عادي الحنين عادي كلشي كيبغي. حنا بغينا ياخذوا الحق، هادشي اللي بغينا. العائلة كاملة عادي، العائلة كاملة دراوش كيقلبوا على الزعل المشاكل، تصدموا ما بقاش كيما كانت العائلة. شهر رمضان دابا باقي مصدوم انا والله، لا دابا باقي مصدوم بالله، انا ما بقيتش فاهم والو انا. مع العائلة ديالنا ما كرهناش اخويا، هادشي كتشوف انا خدام كنخدم الصباغ، انا عم تخرجونا مريح مريح مصدوم، ما كنهضر مع شي واحد، ما كنضحك شي صافي، كنبغي نعس كيبقى يبان لي المرحوم مسكين قدام عويناتي. الصباح كنفيق بكري، دابا كنقولوا الدراري باقي ما باقي مصدوم، قلت لهم هادشي اللي طاب. الناس مجرمين بزاف، يلا قطع السيد دراعو، ضرب الحبس، خرج من 7 سنين، خرج كيبيع السيليسيون والحشيش صافي كيدعيها ما بقاش لهم. 7 سنين مش عارف، خرج ب7 سنين مش عارف، خرج غيبيع الأمة كاملة، ضرب 7 سنين. كاين اللي كيقول 7، كاين اللي كيقول ضرب 7 سنين اخالي، كيكذبوا والله، ضرب 7 سنين. يعني الاهم ضرب مده طويلة في السجن، على 5 سنين بس. يعني ضرب مده طويلة في السجن خرج وكاك ما دارت له والو هذاك اللي ضرب صافي. خرج النهار الاول يجمع الربايع قدام دارهم، كيدخلهم للدار، كينعش الشراب والسيليسيون والحشيش، شي واحد ما كيهضر معاهم في الحومه، هيدا ما كيخافوا منهم كاملين، كيخافوا منهم كلشي كيخاف منهم بزاف، كيهضروا على بجناوه وقتلوا الذبح. كيهضروا بيه صافي. تهضر معاه جبت شي موضوع زوين ولا والو، انا ندير لك، انا نقدر انا نقطع لك دراعك. انا كون ما طاكيش بدراعي راسي كنمشى صافي، انا هو شن كان عايز يذبحني، كان عايز يدير معايا. انا داخل عنده. يعني الناس كيعرفوا غير القشير، ما يعرفوش زعما يضربوا. لا والو، ما كيهضروش بداك الشيء، كيهضروا غير بالقشير والذبيح صافي. الله يعطينا الله يعطينا الله يعطينا، كيهضروا غير بالقشير. يعني انت قدام الامراض وكانك دابا ضحية، وكان ما كاينش جبدك الطرف الالهي. كان يحد لي راسي صافي، شحال مشيت شحال نموت شحال انا صافي، مشيت عندك بيدي صافي، عطاك عيني طفى عقلي حبس. اش مشى جات امي راه راحت وصل راحت طبعا بعدها مشاو الشيخ الصباح مشى كاين الاخر مشى وشام ولا كان ديباني في السكن كان الصباح عاد بعد عام راه. غير شنو الاخير رسالة الناس حاله ديال حسين العائلة شنو تبغي؟ مشى دمرهم نتوما كعائله شنو تبغيو من الناس اللي كيشوفوا؟ فقط من انكم غير خروج اعلامي. كنبغيو من الناس اللي كيشوفونا، كنبغيو من الناس اللي كيشوفونا يوقفوا معانا، والجمعيات يوقفوا معانا، ويوقفوا مع دوك الولاد اللي خلى لي يتامى ودوك التويميه. رانا ما لقيت لهم كيفاش ندير لهم، راه خلاني طايحة من الطيارة. حتى عشا الليلة ما عنديش، حتى عشا الليلة راه ما عنديش. بغيت النمرة ديالي تعطيوها للجمعيات والمحسنين يوقفوا معايا. ما عندي كي ندير بثلاثة الولاد انايا، كيفاش غندير انا نمشي نخدم غنخلي واش غنخلي البنت مع جوج توام؟ لا ما خدمش بالموطور وجاب لهم ياكلوا ما ياكلوا والو. واش غنخلي انايا بنت عندها 10 سنين غتقابل لي جوج توام كيرضعوا كيديروا les couches؟ ما يمكنش، لا يمكن، لا يمكن، لا يمكن. ما عنديش حتى الدار، ما عنديش. غنبقى جالسة هنايا، واش غنبقى جالسة مع عدوستي انا الرابعة في النفوس؟ عدوستي تخدم عليا انا هي الرابعة. انا كنطالب من جلاله الملك ومن سيدنا يوقف معايا ويشوفني حالتي، راه ما انا في حاله. وبقاو الناس كيشريو لي ادوى الاعصاب باش كنعس، خرجوا لي الدواء القيه للناس. عاد فقت حتى المغرب، شربوني واحد الكينه ما عرفت راسي من رجليا. غير الناس اللي قابلوا لي ولادي. واش انا نبقى نتخدر؟ جوج عندهم عامين توام، واش مولات 10 سنين غتقابل لي جوج توام؟ لا يمكن. غتعرف دير لهم الحليب، غتبدل لهم. طفله انا نعست وهي نعست، قابلوهم لي الجيران الاولاد الصغار. طفله واش غتقابل لي الولاد؟ وهاد السيد كيتهدد علينا. واش انا عندي دابا حق نمشي نخدم ونخليهم ساكنين هنا في الزنقة؟ يقدر يجي يتكرفس على ولادي ويقتلهم ويحرقهم، ما عندوش مشكل. الدري كيتقرقب، كيتخدر، كيدير بزاف د المخدرات في عقله، يتكرفس عليهم ويقتلهم ويحرقهم، ما عندوش مشكل. انا نمشي نخدم في الفيرما ب 70 درهم وعنجي ملي نمشي مع 4 الصباح نجي حتى 6 العشية نلقاهم دفنوهم، ما نشوفهمش، ما نشوفهمش. نقدر انا نكون غادا نركب نمشي لل transport الخدمة، نمشي للفيرما نلقاهم معرض لي يقتلني في الطريق. ما عرفتش انا ما عرفتش دابا شنو غندير. انا حاليا تلفت وضغط الجمعيات كنقول لهم والمحسنين اللي كانوا كيسمعوني وتوصلوا بالصورة ديالي يعاونوني، يوقفوا معايا ومع اولادي، يوقفوا لي معايا ومع اولادي. الراجل ديالي مات صافي، ما بقاوش غادي نتسناه يخرج. انا بقيت دابا كنقلب على الجمعيات. انا صبحت الناس غادا وانا كنسولهم، كنقول لهم اللي كيعرف شي جمعيات يعطيهم النمرة ديالي، اللي كيعرف شي جمعيات يعطيهم النمرة ديالي، يوقفوا معايا الحليب و les couches ونكبر دوك الدراري. هادشي اللي كنقلب، ما كنقلب على حتى شي حاجة مع الجمعيات ومع الناس المحسنين. الا كانوا يشوفوني تواصلوا معايا، راه هاد السيد ما خلاني حتى عشا ليلة. انا كنحسب راسي دابا بحال يلاه طحت من السماء انا وولادي للارض، كنلقى الدنيا خاوية عليا، الدنيا عامرة مات واحد في العالم، الدنيا خاوية عليا وخا الجمهور وداك الشيء. انا بحال لي انا الفرخ غيطير لي. انا كنقلب على الهضرة ديالو ما لقيت حتى الصوت ديالو، التليفون تفلاش بوحديته، ما بقاش عندي الهضرة ديالو. كان كيتواصل مع اختو مع الام ديالو في الواتساب، كنقلب على النمرة ديالو، كنقلب لقيت كلشي تفلاش ما بقاوش. بقيت كنقلب على التصاور، بغيت نهبل، بغيت نحماق. داوني الناس الطبيب، خرجوا لي دواء المخدرات، شربوه لي صافي عاد نعست. ما عرفت راسي من رجليا، فقدت حتى 6. كنقلب على ولادي كنلقاهم عند الجيران ناعسين. الطفلة اللي غنعول عليها وتقابل لي الولاد هذا 10 سنين نعست. وانا كنطالب من المحسنين يعاونوني ويعاونوني ولادي، والجمعيات يعاونوني على ولادي. الحكم اللي كنطالب من القضاء كنطالب منهم المؤبد، كما قتلوا لي راجلي قتلوهم، ويقطعوا له هذيك اليد اللي قطعوا راجلي قطعوها له، والسيف اللي خشاو في راجلي خشاو فيه. الا كان حكم يقطعوا له يده ويخشاو فيه السيف كما تقبلوا له الكروه ديالو ويطيروا له الشقفه بالمنجل. واحد راه في الانعاش نهار اثنين عاد يدير العملية. منين تجيب مو فلوس العملية؟ منين تجيبها الناس ما عندهمش؟ منين تجيبها الناس؟ مرا يلاه خدامه على ولادها تجيب لهم لقمة العيش. دارت له السكانير ب66,000. هاد السيد عندو السكانير لوسي، باش دير له سنية السكانير؟ هاد العملية باش ديرها له نهار اثنين؟ هو اللي بغى يموت الدري راه تما كاينات كيتسنى ساعته، كيتسنى ساعته. في الانعاش حاليا. الوالدة ديالو يلاه جات مع المغرب، ملي كتشي في الصباح.